مرحبا بكم الولاد. اليوم في الشان اللعبه بتاعي باش نعملوا ريفيو جديده. ريفيو نتاع ان ار دي ان دريبر دو شي اوك فيب اون كولابوراسيون مع تويسل ميسيز محطوطه هوني. الوغ تويسل ميسيز معروف ان بلدور امريكان معروف معناتها يعمل دي ريفيو، عنده زاد دو ماتوس. قبل خرج تويسل ميسيز اون 22 اون 24 وفما حتى ال 24 برو. انا كان عندي كان عندي مازال عندي لو تويسل ميسيز 22 معها الترينيتي جلاس نتاعو. قبل دون لو طون سيتي ان دي ميور دريبر niveau saveur et vapeur. Alors, pourtant, du CMC, les plus axés vapeur, plutôt, le matériel, le matos que les articles بالكدا في الفاب يبدا مونتاج قوي على الاخر، فهمتني؟ هذاك اش نحكيو عليه. ميم سي انا في التويسل ميسيس تاع 22 ملم القديم هذاك وريته ديجا مره في الفيديو. فما دي سافور باهين على الاخر، يمكن خاطرو صغرون معناتها 22 ملم. Le 24 Pro ou le 24 ما جربتهمش، ما نكذبش عليكم، نحكي كان على الحاجات اللي جربتها بيان سور. داكور. الوغ لوكولا يا سيدي، هذا الار دي اس جديد نتاع اوك فيب و تويسل ميسيز، يجينا في الباكو كيما هكا مكتوب في لوكولا، وهنا تظهر الدريبور هكا ظاهر اون اس اس. فما سبا اس اس ستانلس ستيل معناتها هذه ستانلس ستيل معناتها اون اسيي انوكسيدابل، وفما اون نوار. داكور. اوك فيب مكتوب هنا دي باكاجينغ من لوطا، فما سكراتش كود كالعاده معناتها. rien de spécial. حلو الباك ونلقاو البتي فاسيكول هدايا مكتوب فيه شنو موجود في الباكو بالفرنسي اون بلوس. اوكي نصفو خدناها باش نشوفو شنو موجود. شنو نلقاو ساشي صغرون فيه ليسبير دو روشونج لو بين بي اف بوتون فيدر هذايا نتاع الليكيد كيف نحطو على بوكس بوتون فيدر كي تسكون كي معناتها بالدبوسه يطلع لك الليكيد اوب يطلع ديريكت في الار دي ويبل القطن. باش نلقاو كليالين هذه كليالين نورمالمون تبدل به البين هذايا، خاطر هوني شوف كيفاش البوست معناتها لي فيس نتاعهم نحكيو فيهم بعض. دوكو فوالا سي سامبليست، ما فماش حاجه كبيره، ميمشي الي كومبلي ما فماش معناتها حاجه ناقصه بلوتو. فوالا هذا اش عندنا في البيس دو راشونج، نحطهم دو كوتي. هوب نتعداو لو دريبور يجينا التوب كاب والباريل مع بعضهم افيك لو دريبور، ويجينا البلاتو وحده. داكور. هذا ما عرفتش شنو نبيه، نخليو شويه بلاصه. فوالا. الوغ عندنا من الفوق on va le mettre de côté كي شويه بشويه نحلوه. عندنا ان دريبور ان دريب تيب 810 كولور نوار بلوتو لو بروفايل معناتها صغرون. il est pas mal في الاكحل كي تاخذ معناتها في الدريبور في النوار يجيك هذايا الاكحل، وهو البوند هذايا دوري. داكور. هذه راكيه معناتها العباد اللي يحبوا اللي يعجبهم يبداو يعملوا مونتاج ولا سيت اب يخرج على بعض. من بعد اش عندنا خرج على الدريب تيب نوريكم جوست هوني اللي هو 810. فما لو بتي جوان تاك فوالا، فما لو بتي جوان داخلاني ما تنجم تركب عليه 810 اللي تحب عليه. هذا سي ان بون بوين حقيقه. باغ اكزومبل عندي 810 هذايا اون كنغلا دريتو كيفاش هكايا يعجبني ياسر، نتصور يجي عليه عالمي. اوبا شو ما بانو عالمي، يجي يخرج حتى على على التيوب نيكا هذاك راح كليس اللي خديتو، يعطي منظر تحفون على الاخر. انا جو بريفير هذايا كو هذايا، فرانشمون جو بريفير هذايا كو هذايا. بون نرجعو هذايا من بعد اون فا سي لوتر. فوالا هوني باش عندنا بلاصه ريتها هوني الكنغلا هكايا هذايا باش تسهل الكريب معناتها باش تحط بدل اللي جات فلو. اوب هذا ميساج جديد، ما جربته حتى مره، ما عملت فيه لي ليكيد لا حتى شيء معناتها. شوفوا الكاليتي نتاع لي جوان توك تعمل هكايا تدور فاسيلمون. مانيش قاعد نقوى معناتها، مش نقوى على الاخر معناتها. شوفوا الكاليتي نتاع الجوان تاك يدور ديريكتومون. داكور. نحكي لكم التوب كاب اوب تاك فاسيلمون يظهر لنا لهنا ان بتي دوم. ولا لهنا هنا يظهر هكا الدريب تيب هذاك شفنا فيه. هوني عندنا بارتي هكايا هذه نتاع لي زيغ فلو، وهوني البارتي اللي وراها كنشوفوا هكايا اكبر، واش كتشوفوا بكدا ولا اكبر. تشوفوا هوني حتى لوجيناج معناتها لي بارفي، ما فما حتى غيور حتى شيء معناتها لوجيناج لي بارفي. هاكا شوفوها اكبر. هذاك خاطر تنجم تستعمل معناتها الدريبور هذايا اون دوبل كويل. دقيقه نوريكم. فوالا هاكا تشوفوا في صبع التالي. فوالا هذا دوبل كويل محلول من هنا ومحلول من هنا. سينو كان تدور اوب دور تسكر من هنا تسكر من هنا، والا اوب تحل منه وتسكر منه. معناتها عندك الحق، معناتها عندك الشوا تستعملوا اون دوبل كويل ولا اون سامبل كويل. داكور.
pour cette fois-ci, je vais en double coil. خاطر ديجا عندي فكره ديجا على الفيس ام 6 فرحتها في ال 22 تنجم زاد كيف تستعملوا اون دوبل كويل ولا اون سامبل كويل وكي تحط اون سامبل كويل انا ما عجبنيش برشا خاطر تحس اللي فما فابور تجيك من ان كوتي فابور سخونه مشيت الكويل مشي الاخرى فما هي فارغه فيها حتى شيء دوكو تحس فما الهواء البارد اللي جاي من غادي يهلك لك كل شيء معناتها فهمتني كان جاي فما كان جاي فيه معناتها الريدكتور دو شامبر كيما خرجوه في الفيس ام 6 24 برو معناتها يحطوا لك حاجه من هنا تسكر لك لا شامبر هكا كيما الولتام ولا معشنيه كاوتش والله ما نعرفش شنو بالضبط يسكر لك الواحد من هنا الشامبر تولي تنجم تستعملوا اون سينجل كويل خاطر الهواء يدور لهنا يدور كان في شيره الكويل بركه داكور اما هو اللي ما عندكش معناتها ريدكتور دو شامبر معناتها ديكو جو بونس يمشي اكثر دوبل كويل كو سينجل كويل بون نحن ما نحكموش عليه على بكري في فاسون انا باش نقعد ايامات نجربوا من بعد نعطيكم رايي فيه هذا مش مشكل داكور الوغ نتعداو لي زيرفلو عندنا 3 ترو دو شاك كوتي كيما شفتوا معناتها كي تشوفوا لي ترو ماهمش ماشيين معناتها الهوريزونتال معناتها ما يضربوش الكويل الهوريزونتال بلوتو اما بيزوتي اون فيت يضربوا هاك جبت نجبد التورنيفيس اجبد نوريكم معناتها ما يضربوش الهوريزونتال يجيك هكايا هوب كي تشوفوا سي نورمال تحبش تدخل مسكر يزخفلو حتى فوالا يجيوك هكا ريت كيفاش هوب يضرب هكايا معناتها هكا فما كي تشوفها في الفيزيناج تحس هكايا ريتو فوالا هكايا يمكن تشوفها خير ريت يضرب هكا باك ديريكت يهبط ديريكت على الكويل داكور كيما وريتكم داخل لو دوم وكل الوحده نتاع لي زخفلو الوغ تنجم تخلي واحده بركه 2 3 وانت وجوك معناتها انت اللي تلقى الفاب نتاعك اللي سي فاسيل monter en fait au niveau des airflows d'accord نتعداو البلاتو شوفوا معناتها قداش مكبرهم لي فيس اللي اشتقاو في البلاتو داكور يقول شوف جبت له تورنيفيس كيما هكايا معناتها واحد تقول باش نعمل بريكولاج باش تبدل تنجم تدور من غير ما تقلق روحك معناتها خاطر هذوما نحسهم الصغار هذوك اللي يمدوهم على بلوبار دي ريبور نحسهم نجم يهلكهم فهمتوا داكور الوغ نبداو بشويه عندنا لو بوست بوزيتيف هذايا على اليمين هنا في اليمين نتاعنا توا هاكا فماك ليزولاتور اون بيك من اللوطه هذايا البوست نيجاتيف تنجم تنحيه كي ديفيسي الفيس هذايا اللوطه معناتها ديفيسيها تنحيها كي تحب تنظف بالكدا بيان كوم الفو تحل الفيس هذايا تنحي البوست نيجاتيف وتنظف على روحك هذايا البوست بوزيتيف كيما قلت لكم فما لي دو جوان لهنا عندنا من اللوطه مكتوب لو نيميرو دو سيري نقربكم اكثر فوالا به الضوء بلوس سافا نيميرو دو سيري اوكفي بلوس ادمي 6 سي لا نورم سي او با جوتي على بوبيل وهكا الفيها وهذيك لومبلاسمون تاع الكلي عليه اللي وريته لكم من الاول في وسط الباك اب باش تنجم تبدل لو بين هذايا المسكر تحط لو بين بي اف كي تحب تستعمل اون بوكس بي اف كما قلت لكم داكور شوفوا لي بوست معناتها تبارك الله كبار على الاخر شو مكبرهم شو الاسباس اللي عندك باش تعدي لي فيل معناتها كيما قلت لكم تويست ميسيس قبل يموت على لي فيل الكبار وديما عنده كل لي بول هذوك الكبار شوف البلاصه اللي عندك باش تدخل لي فيل الو كيما قبيله وريتكم نحطوا تورنيفيس تاك ونطلعوا الو جوست حبيت نوريكم ديتاي هوني بارابور لي زوتر دريبور اللي كي ندور الفيس هاك البوست اللوطانيه هذايا الفيت هذايا الوحده الحديد هذايا اللوطانيه تطلع ان فيت داكور مش كيما مثلا اكزومبل لابوكاليبس 25 اللي كي تطلع الفيس هذايا تقعد هابطه باش نخلي هذايا تاك ريتها كي تطلع الفيس لهنا هذايا تطلع معاك واحده الحديد هذايا تطلع معاك لابوكاليبس باغ كونطخ كي تطلع الفيس هذايا تقعد هابطه معناتها لازم انت تعملها هكايا تهبطها باش ما تقعدلكش اللوطه فهمتني هذه تطلع ديريكتومون هكا ضربتها كيما كثر ما كبير بليس الفيس تكمل بيديك تاك تطلع لك امورك واضحه جوست يبقى لك تعدي ان كول دو سو كوتي ان كول دو سو كوتي داكور فوالا هكا طلعت تعمل هكايا تطلع تعمل هكايا تهبط لاصقه في الفيس ان فيت داكور انا شوف هذا سي بون ايدي غير تكسر الراس وتعدي في الكول الاخرى تطيح لك تعاود تطلع وحاله حليله كذا وكذا داكور Voilà, du coup je pense عملنا le tour نتاع البلاتو حكينا على الفيس حكينا على حكايه هذيك نتاع الكول كيفاش تعديها حكينا على كل شيء لو بول بوزيتيف ونيجاتيف حكينا على كل شيء جو بونس لي فيس هذوما معناتها لازمك فويالي باش تهلكهم مش وقتاش بلاز معناتها سي فريمون تري بيان
فوالا بقى لنا كان باش نتعداو للموتوناج للمونتاج والكوتوناج. بور المونتاج نحط له دو كويل اون الين كلابتون اني 80 بيان سور. نحط له زوز كيما هكايا نعمل الكوتوناج نتاعو ومن بعد شقال فتره كيما العاده نجربوا. ويمكن زاد نجربوا الايامات هذيا ما نكونش بعد شقه فتره نعمل فيديو ثانيه نجربوا برشا ايامات نعملوا مونتاج اصغر نتاع فيزيت كلابتون سامبل نشوف شنو اسكو فما فرق بين كي تكبروا في المونتاج في لي فيل ولا. وزاد نجربوا زاد اون سينجل كود لافي نتاعي معناتها بلو اوبجيكتيف. داكور alors du coup نتعداو ديريكتومون المونتاج et c'est parti. فوالا كمان المونتاج نتاعنا ما نساوش نتفقدوا كي تحطوا الباريل على الدريبور باش نتفقدوا اسكو لي زير فلو اون فاس ولا هاكا تشوفوا هوني ماهمش اون فاس معناتها لازم نطلعوا فيهم شويه. داكور انا ما تنساوش تحطوا شويه ليكيد. لا حطوا شويه ليكيد هنا على لي جوان هذوما باش تسهل عليكم الحطان نتاع الباريل ما تصعبش عليكم. و تستحفظوا على لي جوان نتاعكم. هوب اوكي وي ريتو اوكي مش اون فاس لازم نطلعوا فيهم شويه كمان. وي طلعوا فيهم شويه برك لازمهمش يكونوا اون فاس خاطر توت فاسون هاو الهواء باش يضربهم هكايا معناتها الهواء باش يضربهم هكايا. هوب يهبط عليهم بس با غاف معناتها كي ديرش اون فاس. هوب فوالا هكايا جو بونس سا سوفي هكايا ريتو اوكي باش كنشوفوا هكايا بكتير. دوكو قعدنا كان كوتوناج. هوب هوب نشوف ريزيستونس قداش طاح. حط ريزيستونس 0.17 0.17 سافا نحط على ميكانيزم نعداها بلوس هذاك علاش عاملو قلت نجربو ميكا نحليهم عليه كيف قلت نعمل فيديو يمكن بروشينمون ناخو برشا انواع تاع قطن ونعمل تيست نتاع عارف نحطهم قدامي نحط لهم باغ اكزومبل اون غوت دو ليكيد نشوف انه اللي يشرب اكثر اللي يشرب بلي فيت واللي يشرب اكثر دوكو
داكور قلت نعمل هكا فيديو صغيره كومباراتيف باش ما تشدش وقت فيت في ونوريكم اون ديريكت معناتها كيفاش الكوتون سو كومبورت كان نحطوا له شويه ليكيد داكور ممكن ان شاء الله نعملها بيانتو خاطرني توا عندي برشا روتار عندي لاكسيال مازال ما خرجش الفي 6 اس باش يخرج نكون نخرجو هو توا اش عندي اخر عندي زيد حاجه جديده باش تجيني نتاع فابور جايونت بيسكو عجبني في 6 اس قلت ناخذ حاجه اخرى فايد ماركه هي لعبت يكون فيهم برشا حاجات نبيغا حاسين القطن في فيت فيت نعديها فيت في باش عملت الفيديو نتاع البودي ها نعديها فيت في هكاك العباد الكل تشوف على عينيها معناتها باش زايد خاطر كل مره واحد نحكيو هذايا خير القطن هذايا خير بيان سور هو اللي عنده القطن اللي عنده باش يقول لك هذاك خير مش اللي عنده قطن باش يقول لك لا مش باهي ان طون هو فان جوست قطن معناتها مش علم بور ما بار انا الكريتير نتاع القطن لازم يشرب غابيدمون ليكيد كابيلاريتي هذيك اول حاجه ريزيستون للسخانه معناتها السخانه نتاع الكويل سورتو تبدا عندك كويل كبير يبدا ريزيستون للسخانه الوغ لا سي لي دو كريتير نلوج عليهم في القطن ابخي قطن نتاع منعرفش شنيا نتاع يجيبوه من اللي تحب نتوما ما يهمنيش المفيد في لي دو كريتير هذوما اي بور سو انا بور ما بار تاو الكريتير هذوما لقيتهم فك الكوتون بيكون في 2 وحلت معاه قاعد ديما نستعمل فيه هوا يكون ممكن كما قلت لكم ناخذ برشا ماركات فهم برشا ناخذ 3 4 5 ماركات اللي معروفين اكثر في المارشي سورتو في تونس هوني خاطر فهم برشا ماركات ونعمل عليهم كومباريزون صغيره كما قلت لكم نحط عليه شويه ليكيد نشوفوا يشرب ولا انا هو يشرب اكثر انا هو يشرب بلو رابيد كو لوتر ونعطيكم لي كاركتيرستيك خاطر فهم برشا فما قطن فما القطن وفما السيلولوز فما الفيبر فما برشا حاجات مش نحن نسهلو فيها نقولو قطن ديريكتومون مي فما برشا نوعيات معناتها بلوتو فوالا داكور الوغ هوني حطينا الكوتوناج نتاعنا كيما تشوفوا سهل على الاخر ما فيهش حاجه فيهش علم فوالا نحطو شويه ليكيد باش نروجو القطن نتاعنا شنو باش نحطو فوالا نحطو هذايا من الاخرين نتاع كلاود زفلولو وفيت كيما تشوفوا كيف هكا الزبده مساويه نشبه ياسر البالمي ريتا نشبه ياسر البالمي نروجو بيه كاف البالمي يبيعوا في الباتيسيريات نتاعنا هذوك نموت عليهم يبدا فيك البات هذيك تقرمش والقوم تاع معرفش شنو يحطوا فيه هنا السكر ولا كاراميليزي يبدا ياسر بنين ولا لا واحد لازم توش صايم توا زيد جاع فوالا فوالا هذا القطن نتاعي ريتو كيفاش يشرب رابيدمون هذاك علاش يعجبني تمام فوالا نزيدو في الواتاج خاطر كي حكايه فيها فوالا نجمو حتى نزيدوه تاك فوالا هكا يا خويا النار تاك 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 اي فوالا جوست نعمل ضربه للفيس الفوقانيين فوالا امورهم واضحه فوالا نحطو كالتوب كاب والباغيل من الفوق اون بليس فما السيستم تاع اللوك معناتها تحطو هكايا هوب تدور كيما الابوكاليبس مره اخرى هوب يدخل وحده فوالا هوب من هنا اخفلو محلول كله فوالا هذا يا خويا يعطينا على التور البوكس عجبني برشا هذا يعطينا لوكولا على التور فما هوني بلاصه انكورفي شويه كان تحبوا على الستيزم وكل شيء مي بون جو بريفير دي بتي باكي يبدا يظهر يعطي منظر خير ريتو بلو باليز مي بون كيما قلت لكم نجربوا هذايا بعد اون فيغا فوالا نعملوا ضربه كي باش نشوفوا بعد ما حطينا التوب كاب والباغيل اسكو فما كور سيركوي ولا هوب ما فماش كور سيركوي امورنا واضحه دوكو ما بقى لي كان باش نقول لكم ا تو تالور ان شاء الله بعد شقه فتره نجربوا على راحتي وما نبدا نعطيكم الافي نتاعي بلو بريسي فوالا دوكو نقول لكم الشهيه طيبه ا تو تالور
فوالا الولاد نرجعوا بعد البارتي الاولى. ساشون البارتي الاولى صورتها في رمضان وتوا فتنا العيد معناتها باش نقول لكم راني قاعد نجرب فيه برشا لوكولا هذايا. جربته بالليزاليان، جربته بالفيوزات كلابتون، جربته اون سينجل كويل. دوكو باش نعطيكم فيت في لي بوان بوزيتيف لي بوان نيجاتيف حسب رايي انا. ساشون انا مستانس فابي على دي زير دي معناتها سينجل كويل والا دي زير تي ا سينجل كويل كيما شفتوا قبل. تعجبني الفاب هكاك اكثر فهمتني. باش نحط روحي في بلاصه اللي يحبوا الفاب ايريان، اللي يحبوا الفاب ايريان هذايا باش يعجبهم معناتها لوكولا. معناتها فاب نتاع بلوتو بوغانك اللي تحط معناتها شو قداش النتيجه من وات توا 67 وات بور 0.16 اوم. داكور يحبوا كل فاب هذيك القويه وكل شيء هذا يساعدهم. انا بابا ما يعجبنيش خاطر باش تحط دو كويل باش تطلع في 70 وات ولا 60 وات باش ياكلك برشا ليكيد. حتى كان تخرج في بوكس بي اف لوتونومي زاد باش تطير خاطر تاكل برشا وات. تشوف نشوفوا اكثر نتاع تركش فيه في الدار هذايا مع طرح كيما العرفانه ولا حاجه تركش تعجعها الدنيا في الدار وانتي رايد معناتها. داكور ديما نحكي لكم انا تو حاط روحي في بلاصه العباد اللي يحبوا معناتها الفاب هذايا معناتها اي غيان دوبل كويل. داكور سور لو بلان سافور فرانشمون مشكل اكسبسيونيل. ظاهر اورينتي فابور كو سافور لوكولا هذايا. اون بليس جربته في السينجل كويل كيما معناتها انتيسيبيت وقلت لكم سبويليتها قبل. قلت راهو سينجل كويل فرانشمون تحسك الفابور تجي من دان كوتي تحطو سينجل كويل تحط مثلا نحطو كويل لهنا وهنا محلوله تحسك الفاب السخونه تجي من هنا حتى كان تسكر من هنا تحسك فما شويه هو بارد بارابول هذا دوكو الفاب تولي بيزار كيفاش ما تعجبنيش. دوكو سيغمون نقول لكم انا من توا اورينتي دوبل كويل هذا اللي حاب ياخذ يعمل سينجل كويل فرانشمون زايد حسب رايي انا زايد يشوف ار دي واحد اخر سينجل كويل وهو مرتاح. سينون فما ان اوتر بوين نيجاتيف زاد اللي هي الدريب تيب. ان فيت كيما تشوفوا الدريب تيب هذايا ياسر قصير دوكو نتوما تفابيو في واتاج كبير كيما هكايا باغ اكزومبل تحطوا كويل اليان باش تطلعوا في الوات دوكو يسخن هذايا اون اساس يسخن برشا الباريل كي تحط شفايفك هو باش تحرق سيغمون. انا صارت لي ياسر معناتها يسخن كي يسخن ولي ياسر دوكو نحيت الدريب تيب هذايا مانيش نستعمل فيه وحطيت له الدريب تيب 810 معناتها اعلى شويه ريتو كيما هذايا تيب كنورليد هكايا تشوف هنا ما تخلش بالكدا على الجوان باغا او موان سا ميفيت باش تحط شفايفك يكون يتحرقهم فهمت. يكون انا نصحكم بدلوه دريب تيب وسينون كان تحبوا تطيحوا انتم باش ما يسخنوكمش برشا الباريل حطوا دي كويل موان امبوزون ما عرفتش نحطوا دي فيوزات كابتون سامبل معناتها مش ما تحطوش تريكور ولا كواد كور ولا ديزاليين ولا حاجه هكا حطوا دي فيوزات كابتون او موان تطلعوا شويه في الليهم وطيحوا شويه في الوات باش ما يسخنش ديجا برشا الباريل وتولي حتى الفاب خير شويه معناتها مش تاع بوغان. داكور دوكو تو ديبون ان فيت افون دير شو نشوفوا الجوان ديال ان بليس دوكو تو ديبون بالمونتاج اللي تحطوه نتوما. كان تحطوا مونتاج كبير برشا ماذا بيك توقع في الدار معناتها تخليه في الدار وكا هذا الجوان لازم يبدلوا دوكو. داكور فوالا كيما قلت لكم انا نيفو سافور ماهوش اكسبسيونيل حتى المونتاج كبير معناتها ما خدوش اكسبسيونيل فرانشمون. ساشون اللي انا مستانس كيما قلت لكم بالسينجل كويل. فما لي سافور مش خايب اما مشكل مستانس بهم انا معناتها تبدا فاب بليس وفاب روند ما تحسك السافور الكل في فمك بعد المره تشيخ عليها فهمت. فوالا هذا هو لوكولا غروسو مودو باش نسكر معناتها الموضوع نتاع لوكولا اللي يحب لا فاب ايريان ويلقى شويه لي سافور معناتها مش حاجه كبيره انا فا نجم يصدم عليه يصدم على لوكولا يحط لي كويل اللي يحب عليهم هو بليس لي بلاتو كبار تحط لي كويل اللي تحب عليهم نتوما تحب عليها انت وتفابي على روحك. باغ كونطخ اللي يحبوا بلوس اكسي سافور واللي مستانس بسينجل كويل يقول لك انا خلينا ناخذ هذايا دوبل كويل وبعد نجم نحط فيه سينجل كويل وحده فرانشمون ما ننصحكمش بيه. شوفوا سينجل كويل الاخر هذايا ولا اللي هو هذايا من الاخر على الاخر اكسي فابور اكسي كلاود شايزينغ معناتها من الاخر. داكور فوالا الاولاد هذايا هو الغوتور نتاع لوكولا. بيان سور هذايا الراي نتاعي انا مانيش معناتها عبد اخر يجرب ويقول لك انا سامفا راك تعرف الفاب دي كولور كل واحد شنو راهو فيها وكل واحد كيفاش يحس الفاب اللي يحبها هو فهمت. فوالا
Du coup, je suis merci beaucoup à les vues et les salles, les femmes في ال V6S الفيديو الاخرانيه. نعرف ال V6S هبطوا قبل هذايا alors خذيته بعده. Merci beaucoup. حتى على اللي نقرا الكومنتير العباد معناتها تخلي في des messages d'encouragement, ça fait toujours plaisir. Merci beaucoup الاولاد. ما تنساوش du coup تحطوا un petit j'aime, ça me fait pas mal en plus, c'est gratuit على الفيديو هذايا. ونقول لكم à bientôt et bonne vape.